أعطيني. لا، إنها لي. لا. أوتش. لقد تحولنا إلى حوريات البحر. الحوريات يحتاجن إلى الماء. لا نستطيع السباحة في العمق. ماذا علينا أن نفعل؟ لا، حورياتي الصغيرات. لدي فكرة. سآخذكن إلى الماء. هنا سيكون الوضع أفضل بكثير لك. واو! رائع! ساخن جدا. هيا بنا. أها! يوبي! إنه لك. في المسبح ستكونين أكثر راحة. من الممتع جدا الترشش في الماء. ياهو! ممتع جدا. هناك قرش. فتيات، انظرن، قرش. لا! أجل. انظر. ماما، هناك قرش. لا تخافن يا بنات، إنه قرش لعبة فقط. أجل. أوه لا، أعلق ذيلي. مايا، سأساعدك. هيا أسرعوا. أجل. شكرا لكم جزيلا. لا نستطيع الخروج. ماما، ساعديني. ماذا حدث؟ ماذا؟ غير ممكن. واو، أنا حورية بحر. هاي! غير ممكن. أجل. هيا نلعب بالماء معا. هيا بنا. من أين جاءت هذه القمامة؟ سوف نصلحها. لماذا يوجد القمامة هنا؟ هل أنت من تسبب القمامة هنا؟ نعم. أين أرمي القمامة أيضاً؟ رميها هنا. أوكي. هل هذا قمامة؟ هل رميت هذا؟ لا، إنها ليست لي. قمامتي هنا. مرحباً. هل هذه لك؟
لا. ميا، هذا لك. هيا، هذا ليس جيداً. لا يمكنك إلقاء القمامة. عظيم. ما هذا؟ أوه لا، أمي، ماذا يحدث؟ أنا أغسل الفرشاة. هذا مضر بالحيوانات البحرية. إنه مجرد ماء. هذا هو حوض السباحة. اغسل فرشاتك في الحوض وليس هنا. هل يمكنني الذهاب للسباحة؟ بالتأكيد. دعنا نذهب. ما هذا؟ يا إلهي، لا يمكنك رمي كل هذا الكم من الألعاب القابلة للنفخ. اوكي. يا شباب، دعونا نحافظ على مياهنا نظيفة ولا نلوثها. حكايات الجن. مرحباً آنستي، صديقتي العزيزة، يمكنك طلب 9 أماني وسأحققهم جميعاً. أريد أن أذهب إلى الشاطئ كما تأمرين. واو! أنا على الشاطئ! هذا الرمل أسود. أحتاج إلى مجرفة ودلو. تفضلي. الآن كل شيء مثالي. لا، إن الجو حار. لا أريد أن أكون هنا، أريد أن أكون في القطب الشمالي كما تريدين آنستي. إنها تفلت. دب أبيض. لا أريد أن أكون هنا، أريد أن أذهب إلى المنزل كما تأمرين آنستي. ماذا أريد؟ أريد أن أكون حورية بحرية كما تأمرين آنستي. أريد بعض الماء. أنا عطشانة. أيها المارد السحري، لا أريد أن أكون حورية بحر، أريد أن أكون جنية لأطير وقتما أريد. أوكي. واو! أعلى! أعلى! يا له من مكان جميل لنحلق. هيا. جميل جدا، لكن عالي. لا أريد أن أكون جنية. حسنا. أي أمنية تشائين؟ أيها المارد، أريد الكثير من الحلويات. حسنا. الكثير والكثير.
ضربتيني. أيها المارد، توقف، بطني تؤلمني. كما تشاءين آنفتي. ماذا يمكنني أن أطلب؟ ربما ألعاب؟ لا، لدي ألعاب على كل حال. أو ربما دمية جديدة أو سيارة؟ لا أيها المارد، لما أنت حزين؟ أريد أن أكون حرا طليقا، لكن تعبت من تحقيق الأماني. أعلم. أتمنى أن تطلق سراح نفسك. هل أنا ولد حقيقي؟ هيا لنصبح أصدقاء. هل تريد اللعب؟